استنى يا حسن. انا قلت يا ابو دنيا ابن الوسخ في الشارع. هموت يوم جمعة. ازاي عجبتني هناك وعجبتني هنا في عربيه واحده ازاي؟ حصلت ازاي دي؟ انا عايز افهمني. لا ازاي عجبتني هناك وعجبتني ليه؟ لا يعني جيب الشنطة معاه. كله يجيب الشنطه معاه. في محطة قبل دي صح؟ في محطة قبل دي كله يجيب الشنطه. ما وقفش في حاجة بل هو أنا قاعد هناك. نزلوا من احنا هنا. عندنا منصف بس مفيش محطة.